السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ صافا لاباس عليكم؟ معكم شيماء مره اخرى من مجوهرات اميره. كنتمنى انكم تكونوا كلكم مزيانين. دونك اليوم درت لكم ان لايف هاد الوقيته هادي، جيسبر تكونوا ديسپونيبل. دونك جاتون ان شاء الله بما دخلتوا كاملين، ونيزيتي با دو بارطاجي لو لايف لي زامي باش كلشي يقدر اليوم يدخل ويتفرج فينا. سي فري كو شحال ما درت لكم اللايف صراحه توحشتكم بزاف. شوف لي اللايف تلونسا ياك، شوف لي تما كاش تلونسا فيسبوك ياك في الكونت ديال رابي صافي. دونك سي بون، تسنى ان شاء الله بما دخلتوا. مرحبا باول متتبعات معنا. دونك كي غاديين مع هاد الصيف ومع هاد كورونا، مرحبا. ما تنسوش البنات انكم تبارطاجيو باش كلشي ان شاء الله يقدر يدخل ويتفرج معنا اليوم في اللايف اللي غادي يكونوا فيه دي زارتيكل شويه تقال، او ميم طون غادي ندير فيه حتى لي باك دو مارياج ولي براسلي. خلاص هما بزاف اللي مطلوبين في هاد لا بيريود هادي ديال الصيف، و راكم عارفين الواحد تيبغي دي براسلي. لالا سكينه السلام وعليكم السلام، مرحبا بك. منوره حبيبتي شيماء، الله يكبر بك. اختي ويديان، لالا يخطيك، مرحبا. سلام لالا نعمه، مرحبا بكم كاملين. صراحه توحشتكم، شحال هادي ما درنا ان لايف انصامبل. مرحبا بكم. لالا اقبال سلام وعليكم السلام. الاخ سعد سامي، مرحبا. فوالا بديتو كتدخلوا. ما علمتكمش بلي غندير لايف، دونك قلت غير نديرو هكذا باش نطلع عليكم شويه ونوريكم لي زارتيكل اللي راهم ديسپونيبل، لي زانسامبل خلاص، ولي براسلي، لي باك دو مارياج اللي راهم طوندونس في هاد لا بيريود هادي، وكذلك الخلاخل ديال الرجال البنات مع الصيف. راه كاينين خلاخل رائعين ديال طول لي جور. دونك على بركه الله نبدا لكم ان شاء الله. اهلين مرحبا اختي امال، السلام عليكم اخت شيماء. وعليكم السلام لاله البركه، مرحبا بك. مرحبا بكم، تبارك الله راكم في الوقيته. دونك ما تنساوش اونكور اون فوا تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم كاملين، واي واحد عجباتو شي حاجه il suffit انكم تسكرينيوها يكدوزو علينا سور بريفي في الواتساب. ها هو عندكم هنايا. اولا شيماء، اولا مرحبا بك لالا. سلام ما شاء الله عليكم. عافاك سلسله بالحجره الوان. اختي بديعه ما عرفتش شي وحده، واش هاد الموديل اللي لابسه انا ولا شي موديل اخر. سلام شيماء وعليكم سلام اختي سناء، مرحبا. الاخت الفلالي مرحبا بك. دونك فوالا على بركه الله. جيسبر بالنسبه للناس ديال برا اللي راهم دخلوا للمغرب، جيسبر يكونوا دخلوا وصلوا بخير وعلى خير. راه تبارك الله ديجا بداو كيجيو عندنا دي كليونط اللي من برا، مرحبا بكم. صراحه كيشرفنا الناس د برا اللي كنا كنتعاملوا معاهم كيجيو عندنا حتى لهنايا. ملي كيجيو المغرب كيجيو عندنا حتى المحل ديالنا. لا يخطيكم، مرحبا بكم في اي وقت، راه المحل ديالنا مفتوح لكم. دونك اي واحد بغى يجي يزورنا في المحل راه نصيفطوا لكم لوكاليزاسيون سور بريفي. سينو اللي ما قدرش راه تنصيفطوا لكم لا كوموند كيف كتعرفوا في الامانه، يعني كنصيفطوها لكم حتى لعندكم ان شاء الله فين ما كنتو في المغرب. مرحبا بكم. دونك على بركه الله نبداو بلي زارتيكل اللي كاينين. نبدا لكم اول حاجه بلي زونسومبل. دونك لي زونسومبل البنات عندي هاد لو موديل هذا. دونك هاد لونسومبل كتجي فيه هاد لا غورميت على هاد الشكل غزاله، لا باك ديالها، لي بوكل، بوندونتيف مع لاشين. دونك هنا البنات هاد لو بوندونتيف اللي كاين هنا كله راه قاصح فريمون تري سوليد صحيح تبارك الله، ولاشين اللي فيه ديال الغورميت. دونك هذا تقدروا تلبسوه للحضور، مي او ميم طون اللي ما كيبغيش يلبس في الحضور داكشي ثقيل، هذا تلبسوه في الحضور وتلبسوه حتى في طول لي جور. براتيك ديال العرادات هكا الحضور، اي بلاصه مشيتوا ليها فريمون براتيك. تتلبسوا سنيسه مع البوندونتيف كيجي هكا حتى لهنايا افيك لي بوكل لا باغ اي لا غورميت خفافين اي تري سوليد فريمون صحاح هادو البنات. والثمن ديالهم 12300 درهم طول انصامبل، 1,46,000 ريال. فوالا. بغيت بحال هذيك اللي دايره بلا خميزه. اختي حليمه مرحبا. ما عرفتش اين وحده، واش غورميت ولا شنو اين وحده بالضبط باش نعرف. دونك فوالا البنات نيزيتي با اي حاجه عجباتكم ما خسرتوا عليها والو، غير تسكرينيوها وصورونا عليها، راه ما كاين حتى مشكل. اي حاجه عجباتكم سكرينيوها ودوزوا عندنا سور بريفي ان شاء الله في لي نيميرو دو الواتساب لي ايبانغلي عندكم لتحت 0664 46 41 16. راه غادي نجاوبكم ان شاء الله. لو دوزيام موديل اللي عندنا هو هذا. دونك هذا حتى هو كيجي مشبك، ما فيه لا حجيرات لا والو، لو بوندونتيف ديالو مشبك وصحيح، لاشين اللي فيه ديال الاي بي، دي بوكل ها نتوما نازلين شفتوا لي بوكل ديالو كيجيو هابطين، لا باغ اي لو براسلي.
دونك هاد البنات هذا لونسومبل كامل تا هو تقدروا تلبسوه او ميم طون الحضور او ميم طون دائما، يعني براتيك. وثمن ديال طول لونسومبل هو 1,90,000 ريال، 14,500 درهم. فوالا تقدروا تسكرينيو حتى هو ودوزو عندنا ان شاء الله سور بريفي. الا بغيتو تعرفوا عليه دي انفورماسيون، الطول ديالو، لي ديمونسيون، كلشي داكشي، راه مرحبا بكم افيك بليزير. اللي في لوكو بغيتها شويه طويله. اختي حليمه بالنسبه لهادي راه طويله، غير انا كنلبسها قصيره. دونك راه ديجا باقا عندي السلسله هنايا هانتي، دونك هي في اون فيريتي راها طويله تقريبا واصله حتى لهنايا، مي انا كيعجبني نلبسها هكا على شكل غادكو. دونك هادي خلاص راها طويله، الا بغيتي هادي نيت راها طويله يعني فريمون كتجي حتى لهنايا، وانتي تقدري تسديها فيما بغيتي. تقدري تسديها هكا على شكل شوكر، ولا تسديها شويه، ولا تسديها طويله كيفاش ما ارتاحيتي. شان غوتون كولور ميرسي. وي لالا بديعه مرحبا افيك بليزير. دابا نوريها لك، بقاي معايا راني نوريها لك ان شاء الله. راه جبنا فيهم بزاف لي موديل، خلاص هما اللي ولاو دابا طوندونس، اللي فيهم لي كولور هكذا نازلين. بالنسبه لهذا كيف قلت لكم داير 14,500 درهم، اللي هي 1,90,000 ريال، 14,500. فوالا دونك هذه البنات ابوبخي 1,450 اورو. لي باك دو مارياج سيل تو بلاي. وي اختي رشيده مرحبا، راه موجودين، بقاي معايا ان شاء الله راني نوريهم ليك. سينو عندي كذلك هاد لانسومبل فان كليف. لانسومبل فان كليف تا هو صراحه سي تري طوندونس هاد لو موديل، ما كيديموداش، فيه سنيسله ولو بوندونتيف ديالها. فوالا كيجي غزال. شيماء اختي بالنسبه انا اللي خديت كوموند، لا كوموند ديك السيمانه فيها طقم بنانه، سنيسه فروج وخلخال وخريشات، وبغيت نسولك واش الخاتم ديال البنانه اللي في الطقم هو اللي كتبيعوه بوحدو في لا بروموسيون. لاله علاء البركه، وي عقلت عليك، مرحبا بك بالصحه والراحه الامانه ديالك. وي هو هذاك، هو نفسه داك الخاتم هو اللي كيتباع في البروموسيون. فوالا بغيت خواتم دياموندا. لا بالنسبه للخواتم ديال دياموندا ما كاينينش. دونك فوالا سنيسلا كتجي على هذا الشكل، فيها لو بوندونتيف ديال فان كليف صحيح، لي بوكل براتيك تيجيو هكذا دايرين بحال دي زانو، وفيها لا باغ فان كليف، هذه اللي دايره كلها بدي فان كليف، شفتوا هذه كامله دايره. اي هنايا فيها لا غورميت، دونك سو بغيتو لا غورميت سو بغيتو لو براسلي. هنا كتجي لا غورميت ديالو، ها هي كيفاش دايره، حتى هو تقدروا تسكرينيوها البنات اي دوزو عندنا ان شاء الله سور بريفي. فوالا دونك هذه الثمن ديالها، بقاو معايا نشوف لكم لو بري ديالو. دونك هذا البنات داير 10,500 درهم، 1,10,000 ريال، ابوبخي 150 اورو. هذاك اللي لابسه انتينا شحال الثمن؟ لالا ايمان جناوي مرحبا بك. بالنسبه لونسومبل اللي لابسه انا فيه سنيسله بالبوندونتيف ديال لويز، مي هذا ماشي لويز 21، هذا لويز 18، يعني 18 كاره. هما لي بوكل ديالو كيفاش تيجيو البنات غزال صراحه، سورتو هاد الغابيل دو كولور اللي فيه هنا في الجناب. هانتوما لا باغ اي لا غورميت ديالتو. خلاص هاد لونسومبل الي مانيفيك، مني جا الصراحه هو محمقني في ديك لي كولور في الجناب ديال الصيف، سي تري طوندونس دابا. غتكونوا خلاص شفتوا في لا طوندونس كاينين غير لي كولور، فيهم هنايا حجيرات كيجيو كاغي، دوك الحجيرات كاغي حتى هما خلاص كيجيو رائعين. دونك فيه لا غورميت لا باغ لاشين. دوك لاشين البنات راها طويله، ديجا عندي هنايا الزياده فيها هنا، دونك راه طويله، انا كنسدها قصيره كتعجبني قصيره، ابخي تقدروا تسدوها فين ما بغيتو. سنيسله كتجي على هذا الشكل، اي لي بوكل ديالها اللي هما هادو. فوالا دونك هنا لونسومبل كامل عندي داير 3,030,000 ريال، 31,500 درهم لونسومبل كامل، ابوبخي 3,150 اورو، 3,030,000 ريال. مي فريمون ثقيل يعني وازن. السلسله ديالتو لا باغ، ها هي كيفاش دايره لا باغ من الجنب، راه ماشي بكا، فيها واحد الديزاين زوين هنا من الجنب، يكون لها بحال لا غورميت على هذا الشكل. فوالا فرانشمون لونسومبل تيجي رائع في البيسه، حتى هو تقدروا تسكرينيوه البنات، هانتوما تقدروا تسكرينيو لونسومبل كامل. فوالا شكرا اختي شيماء، ان شاء الله ناخذ حويجات اخرين في القريب ان شاء الله. اختي الاء مرحبا بك، الله يجيب رزقك ان شاء الله، مرحبا بكم كاملين. اختي مليكه سلام، بغيت براسلي سامبل ورقيق.
وي مرحبا. الا ممكن دوزي عندي بريفي نوريك لي موديل اللي كاينين. اختي والله باغا نشري شي انصومبل يكون متين. اختي توريه مرحبا بك، الله يودي افيك بليزير. دوزي عندي الواتساب ان شاء الله نوريك لي موديل، ولا بقاي معايا نيت في هذا اللايف راني جبت لك دي موديل. كاين بحال مثلا لا بغيتي فريمون شي حاجه متينه، كاين هاد لي موديل ديال لويز هما خارجين دابا بزاف طوندونس، وراك عارفه لويز راه شي حاجه اللي كتبقى ديما. السلام شيماء، انا هند، شكرا حبيبتي. وعليكم السلام اختي هند، مرحبا بك، الله يودي افيك بليزير، مرحبا. دونك هانتوما لونسومبل كامل البنات ديال لويز. دابا كيف قلت لكم لويز راه ولا بزاف طوندونس. هذا لويز 18 عيار 18، وكاين حتى اللي كيكون عيار 21. الحلقات ديالو وسنيسله فريمون تيجي زويون وديال طول لي جور. وكذلك مع لي زونسومبل نكمل لكم. عندي هذا لو ستيل هذا اللي كيجي ديال سيربون، لونسومبل كامل تا هو ثقيل ومتين ديال سيربون، صحيح فريمون تري سوليد او ميم طون. شي حاجه لي موديرن طوندونس. لي بوكل ديالو لا باغ ولا غورميت، هذا حتى هو خلاص ملي كتلبسوه فريمون تيجي راقي بزاف في الفيسا ديالو او ميم طون يلي تري سوليد البنات. يعني من لي زونسومبل لي دونك كيف قلت لكم لي زونسومبل جبت لكم اليوم خلاص كاملين سي دي زونسومبل لي صحاح ومتان فريمون، شي حاجه لي ثقيله كتانفيس. فوالا دونك غتسمحوا لي البنات ان شاء الله يسالي الاذان ونحاولوا نكملوا ان شاء الله اللايف ديالنا احتراما للاذان. دونك فوالا البنات نكملوا ان شاء الله بمسألة الاذان. شيماء جاو شي خلاخل جداد ولا مازال؟ وي اختي هند كاينين دي موديل، ما عرفتش واش هادو شفتيهم ولا مازال، انا غنوريهم لك بقاي معايا. انصومبل غافينيتي اختي فاطمه، كاين لونسومبل غافينيتي موجود. هو الغافينيتي فيه رقيق فيه المويان فيه الغليظ. السلسله اللي في عنقك الثمن من فضلك. لاله حنونه مرحبا بك. الوغ هادي كتمشي مع لونسومبل، ها هي فيها السلسله والحلقات والخاتم وهذا ولا غورميت ديال فوالا لا غورميت ديالهم. دونك هنا لونسومبل كامل داير كيف قلت لكم 3 مليون و30 الف ريال. ولا بغيتو غير سنيسلات ديال لويز حتى هما راه كاينين، غير السنيسله اللي فيها لويز راه موجودين. دوزو عندي ان شاء الله نوريهم لكم كاملين. سينو بالنسبه لهاد لونسومبل اللي وريتكم هذا كيف قلت لكم انسومبل متين موديرن تري طوندونس، كتلبسوها كلا غورميت ديالو مع اون سيليكسيون دو براسلي ولا اون سيليكسيون دو غورميت في يديكم تتجي زوينه. اي معها لا باغ لي بوكل او لو كوليي حتى هو اللي براتيك. نحاول نوريكم. فوالا البنات بالنسبه لو كوليي فرانشمون تيجي غزال. هانتوما كيجي على هاد ما بغاش يتحيد ليا. ها نتوما لي في تيجي على هاد الشكل فريمون تري جولي. هاد لونسومبل رائع صحيح. ها نتوما تيجي فريمون صحيح من ناحيه الصح او ميم طون. راكم عارفين هاد لي موديل سيربون لي موديل جاكوار سي دي موديل اللي تيبقاو طوندونس. فوالا وبالنسبه للثمن ديالو 2 مليون و160 الف ريال 28000 درهم ابوبخي 2800 اورو. فوالا لي في ابوبخي 2800 اورو هو الثمن ديالو. وكاين عاوتاني واحد لونسومبل اخر حتى هو متين. يعني اليوم جبت لكم الاغلبيه دي زونسومبل تقال فريمون. ملي كتفكر تشري انسومبل ما تشري شي حاجه اللي تكون ثقيله، شي حاجه اللي ممتازه اللي تبقى ليك دائما.
سورتو لا كان عندك الامكانيات وقادر انك تشري انصومبل، اللهم تشري يكون صحيح ومزيان يبقى ليك بوغ توجور او ميم طون تيكون طوندونس. دونك عندي لكم البنات هذا لو موديل تا هو تري جولي، تيجي فيه الشوكر لي بوكل لا باغ و لو كولي. دونك هذا البنات ها نتوما لو تشوكر ديالو كيفاش داير، تيجي على هذا الشكل. نحاول نوريه لكم باش تشوفوه مزيان. فريمون تيجي رائع في اللبسه البنات. ها نتوما تيجي على هذا الشكل بحال هكذا، فوالا تيجي غادكو بلي بوكل ديالو اللي هما هادو لي بوكل ديالو تيجيو دي شوت هنايا، فوالا لا باغ سامبل اي لا غورميت على هذا الشكل حتى هي دقيقه. ها نتوما التشوكر كيفاش كيجي مع السنيسلات. تقدروا البنات تسكرينيوه، دونك تسكرينيو اي موديل عجبكم باش نحاول نشوفوا لكم ان شاء الله. ها نتوما التشوكر كيجي تقيقل على هذا الشكل، اي لاشين اللي كتجي نازله من تحتو كتجي فريمون تري طوندونس. ها نتوما شوفوا لي هاد لا سيليكسيون كيفاش جات. لي باك دو مارياج سيل تو بلي. وي مرحبا افيك بليزير، انا نوريهم ليك. الوغ البنات هاد لو تشوكر هذا كيجي مع لي بوكل ديالو دي شوت هكذا نازلين، تيجي زوين. دونك نعطيكم لو بري ديالو باش كومسا تاخذوا اون ايدي عليها. دونك هذا البنات تقيقل شي شويه فريمون فيه لاشين ديال الغادكو بحال ستيل ديال الغادكو ولاشين ديالو تقيقله. شفتوا راه الخدمه فريمون ثقيله. لا غورميت كذلك وداير الثمن ديالو 37800 درهم اللي هي ابري 3780 اورو، 3 المليون و 176 الف. دونك هذا شويه الريال ما عنديش معاه. 3 المليون البنات و 176 الف ريال، 37800 درهم هو الثمن ديال لونسومبل كامل. حتى هو نيزيتي با دو سكريني اي حاجه عجباتكم اي دوزو عندنا ان شاء الله سور بريفي. دونك نشوفوا اختي هند نوريك الخلاخل ديال الرجل. هانتي نحاول نوريهم ليك. دونك عندي هذا الموديل هذا تيجي داخل الخال ديال الرجل البنات. دونك تيجيو فيه دي غوت على شكل قلب، هادو بحال القلب، شفتي هادو بحال دي غوت هكذا على هذا الشكل هذا. السنيسله ديالتو كتجي رقيقه وفي هاد رقيقه ولكن صحيحه، وفي هاد الرجيله هكذا نازله من التحت. دونك هذا خلاص كيجي في الرجيله غزال، يعني رومي بزاف، ماشي داكشي اللي تخو شارجي، هذا رومي فيه غادي بتيت غوت نازلين في الرجيله كيجي رائع. وكاين اللي فيه لي كولور حتى هما اللي كيف قلت لكم دابا لا طوندونس مع الصيف هو هذا. دونك هذا البنات خلخال ديال غافينيتي، لي موتيف ديالو تري سوليد، فيه هاد الرجيله نازله من هنايا وفيه دي غوت هنايا في لي كولور، في الغوز في الخضر كيجي زوين وانت هو في الرجيله تري سوليد ديال دائما وفريمون صحيح. يعني السلسله ديالتو هي تري سوليد ماشي داكشي اللي خفيف. كاين عاود هذا حتى هو نازلين فيه دي غوت بحال مثلثات، فوالا دايرين بحال مثلثات. دونك هادو البنات هذا داير 1400 درهم 1400، وهذا حتى هو اللي وريتكم قبيله 1400 1400 درهم. وكاين هذا دغافينيتي، دونك هذا البنات داير 2600 2600 درهم. هذا 2600 درهم 2600 درهم خلخال ديال الرجل. وكاينين مازال دوطخ موديل نحاول نوريهم لكم. فوالا كاين مازال البنات خلاخل اخرين، كاين بحال هذا لو موديل هذا، فوالا ها نتوما تيجيو فيه دي غوت ودي موتيف حتى هما نازلين معاهم كيجي غزال. كاين عاود هذا اللي فيه قليبات، ها نتوما هذا البنات حتى هو غزال تيجي في رجيله فيه غير قليبات تري جولي. حتى هو تقدروا تسكرينيوها البنات ودوزو عندي باش نعطيكم لي ديمونسيون ديالو وكلشي ليه. مرحبا بغيت خاتومه ديال 3 دي. لا عليا مرحبا. الوغ 3 دي كاين الخاتم اللي فيه بروموسيون رقيق ديال 700 درهم، وكاينين لي موديل اللي تقال. لو موديل اللي قلت لك ديال 700 درهم هو هذا تيجي خفيف. هاد لا باغ راه رقيقه البنات ولكن شاده في راسها، رقيقه خفيفه ديال طول لي جور، وداير الثمن ديالها 700 درهم 700 درهم. سمحوا لي البنات نشرب بالزربه. دونك فوالا كيف قلت لكم بالنسبه لهذا داير الثمن ديالو 700 درهم 700 درهم 14000 ريال. سي اون باغ خفيفه تلبسوها ديال طول لي جور. هانتوما كلها 3 دي ما فيهاش الحجيرات. دونك هادي فريمون خفيفه ديال الاستعمال اليومي. صافا شاده في راسها ملي كتوركوا عليها صحيحه.
عافاك ديك النهار وريتي واحد الانصومبل ب 74,000 ريال. عافاك وريه ليا، بغيت نسكريني باش تجيبوا ليا. اختي راه الشكل ديالو داير بحال لويزا. اختي حسنه مرحبا بك، مي ما عرفتش اين موديل 74,000، ما عرفتش اين موديل. دونك بقاي معايا نشوف لك، حيت ما عرفتش الصراحه اين موديل. ما كرهتش الا قدرتي دوزي عندي سوق بريفي، حيت كاينين بزاف لي موديل. الا قدرتي تصيفطي لي ميساج في الواتساب هنايا، راه النمره ديالتي كاينه هنا. ها انت قيده عندك 06 64 46 41 16. صيفطي لها ميساج قولي لي هاد لانفورماسيون هادي باش ندخل ان شاء الله. الا عرفتو ديك الساعات راني نصيفطو لك. دونك فوالا لي في بالنسبه لا باغ كتجي على هاد الشكل خفيفه. وعاد باش نوريكم اخر انصومبل وجدت لكم اليوم هو هذا ديال لو كلو. لونسومبل ديال كلو البنات، سنيسله بالبوندونتيف ديالها خفيف ديال طول لي جور حتى هو. هانتوما سنيسله بوندونتيف. الحلقات ديالو تيجيو بحال دي دومي كريول هانتوما. وكاينه لا باغ سامبل ولو براسلي حتى هو سامبل. انصومبل ديال كلو صراحه انصومبل انديمودابل، تقدروا تلبسوه مع حتى لو فيس كيجي زويون. دونك هنايا لانصومبل كامل داير الثمن ديالو. هذا البنات كامل داير الثمن ديالو 8700 درهم. لونسومبل كامل ديال كلو داير 8700 درهم. هذا عبرتوه مع لو بغاسلي ولا لا؟ 14 شحال؟ دونك البنات فريمون الثمن ديالو راه مناسب. هانتوما تيجي غزال فريمون الثمن ديالو مناسب بارابور لونسومبل كامل. فيه براسلي باغ دي بوكل وشين بوندونتيف ديال كلو غزال وصحيح وتجي طول لي جور. فوالا البنات سكرينيو اي حاجه عجباتكم سكرينيوها وصيفطوها لي باش كنعرف اين موديل تديو لي عليه. دونك اي حاجه عجباتكم البنات في هذا لو لايف صيفطوها لي. راه تقريبا كل حاجه في هادو اللي وريتكم فيها اون بياس. فوالا وعاد باش كاين هاد لونسومبل كبير ديال فضيله. دونك لي زونسومبل البنات البلدي راه كاين فريمون بلدي ممتاز. خلاص هذا ديال فضيله فريمون شي حاجه اللي ممتازه. هانتوما الخدمه ديالها ثقيله وكتجي في البرونز تقريبا الذهب ديالها تيكون شويه حميمر، فيه الحجيرات في الخضر، بغاسلي لا باغ لي بوكل نازلين على هذا الشكل. فرانشمون هذا مع شي تكشيطه بلديه فريمون تيجي رائع. هانتوما دونك هنايا البنات لونسومبل كامل راه كيجي ثقيل ممتاز، يعني خدمه اللي ثقيله وصحيحه. واي حاجه عجباتكم سكرينيوها ان شاء الله وما يكون غير خاطركم البنات. الوغ نوريكم لي شين ديال لي كولور هما هادو. لي شين البنات ديال لي كولور اللي جبنا لكم هما هادو. الوغ نوريكم مثلا هادي، شوفوا لي هادي البنات كيفاش كتجي فرانشمون غزاله غزاله. شفتوا هادي تقريبا جات مع السته ديال لويز رائعه، حيت هاد لي كولور هادو هما اللي خرجوا. شفتوا البلو ديالها كتجي سامبل، لاشين ديالها رقيقه فريمون رقيقه ولكن صحيحه، ماشي ديك الرقيقه اللي خفيفه. هادي رقيقه السنسه ديالها اوريجينال يعني فريمون ثقيله وصحيحه. وتا لي غوت اللي نازلين فيها عطينا واحد لو كوتي زويون. هانتوما لاشين تجي لهاد الشكل. دونك تدوزو عندي سوق بريفي باش نعطيكم الطول ديالها بالضبط. هذه البنات دايره 3200 3200 درهم. وكاينه هذه اللي فيها اللوينات، هذه ثقيله عليها شويه. هذا البنات ثقيله عليها شويه، هانتوما كيفاش دايره. فوالا تقدروا تسكرينيوها حتى هي، مي كيف قلت لكم هذه ثقيله بارابور الاخرى. ثقيله عليها في الميزان في لو بوا. دونك هذه داير الثمن ديالها 3800 درهم 76000 ريال 3800 درهم البنات. هانتوما لي كولور اللي فيها 3800 درهم. لاشين ديالها طويله كتجي طويله شويه. ابخي الا بغيتي تلبس قصيره ماشي مشكل، راني نقص لكم فيها في الطول. هانتوما كيفاش كتجي. هادو هما اللي خرجوا بزاف طوندونس البنات، فيهم حجيرات سيرتيون باغيت كيجيو رائعين. هانتوما وكاين ثاني هاد لو ديرني موديل داير الثمن ديالو 1900 درهم 38000. هاد الاخرانيه ابوبري 190 يورو. فوالا دونك سكرينيو اي موديل عجبكم البنات باش ان شاء الله نعرف اين موديل كديروا لي عليه من دوزو عندي سور بريفي. الوغ لي باك دو مارياج عندي لكم هاد لا باك دو مارياج سامبل 3 دي. هانتوما لو موديل 3 دي داير الثمن ديالو 1300 درهم 1300 درهم. هانتوما 26000 ريال.
عندي كذلك هاد لو موديل كلاس ديال الكارتيه بصحه وراحه. كاين هاد لو موديل هذا داير الثمن ديالو 1800 درهم البنات، 36000 ريال. فوالا تا هو تقدروا تسكرينيو خلاص ديال الكارتيه، تيجي حتى مع الكارتيه بحال هكذا. هانتوما هاد لا باك دو مارياج 1800 درهم 1800 درهم. كاين هاد لو ستيل هذا تيجي سامبل سيرتي تا هو داير 1900 درهم 1900 درهم. فوالا. وعاد كاين عندي لي باك دو مارياج شي حاجه اللي ثقيله ممتازه بحال هاد الخديمه هادي. هو اللي بغى لي باك دو مارياج شي حاجه اللي تكون كبيبره شي شويه. هانتوما هادي خاتم كبير كيجي فريمون مارياج اللي باين في اليد، شي حاجه اللي دقيقه وداير الثمن ديالها 4800 درهم 96000 ريال البنات. هانتوما المارياج كيفاش داير ممتاز، هذه كبيره ودقيقه. وكاين عاوتاني هادي حتى هي كبيره، جاتني كبيره على يدي، مي فريمون شي حاجه اللي عاطيه العين بالنسبه لي فام اللي تيبغيو لي باك مارياج قديد هكا. دونك هذا الثمن ديالو 5200 درهم 104000 ريال، شي حاجه اللي فريمون كبيره وثقيله وباينه. واخر حاجه نوريها لكم البنات هما لي بغاسليس اللي عندكم غزاله ما شاء الله. الذهب ذهب ارتداء ايمان جديد والتعامل احسن تعامل. شكرا كبير لكم وشكرا خاص لعزدين. الله يحفظك لي يا اختي هند، الله يخطيك، الله يكبر بك، مرحبا بك في اي وقت. راه محلك هذا، راه بحال كتعاملي مع عائلتك ماشي. الله يا ودي مرحبا. هادشي تنقول لكم دائما البنات، ملي كتعاملوا معنا راه فريمون بحال كتقداو عند لا بيجوتري ديال لا فامي ديالكم. دونك بحال جايين عند خواتاتكم ولا عند خوتكم، مرحبا بكم في اي وقت افيك ان غران بليزير. سواء نصيفطوا لكم لي زارتيكل حتى لعندكم، سواء لا قدرتوا تشرفونا وتجيو عندنا حتى المحل، راه هذاك هو النهار الكبير. مرحبا بكم. دونك فوالا بوغ البنات اللي تيعجبوهم هكا دي بغاسلي اللي تيجيو هكا 3 مي اون ميلونج بحال هكا فان كليف كلو كارتيer ولا دوطخ موديل، نحاول نوريهم لكم. عندي بحال هاد لا سيليكسيون فيها 3. هادي قياس كبير، دونك هاد البنات قياس كبير كتقام شويه زايده في لو بري. دونك دايره 19500 درهم 1,190,000 ريال بوغ لي 3 بغاسلي هادو تقال قياس كبير. عندي اونكور هاد لو موديل هذا، دونك هادي حتى هي سيليكسيون ديال 3 بغاسلي. هذا كيجي على هاد الشكل سامبل غزال تقيقل. كاين هذا حتى هو موديل جديد، وكاين هذا فيه الفيس والكلو داخلين مع بعضياتهم. كاين هذا وكاين هذا اللي لابسه انا، شفتوا كاينين هاد لي دو موديل. هذا بالخاتم ديالو هو تيجي معاه زويون نفس الموديل. دونك هاد الاولاني البنات داير 6900 درهم، الاخراني 6900 درهم، والوسطاني حتى هو 6700 درهم. دونك هادو مي لي بري ديالهم بثلاثه. لا بغيتو لي 3 بيان سور غادي يكون لو بري موان شير. ابري عندي بوغ البنات اللي تيبغيو لي بغاسلي سامبل، دونك هادو 3 ديال لي بغاسلي سامبل ما فيهم والو، فريمون سامبل، فيهم الصفر والبيض والبرونز، 3 لي كولور صفر بيض برونز. داير الثمن ديالهم بثلاثه 13500 درهم. ان تري بون بري ديالهم لي 3 قاصحين، ملي كتوركو فريمون يسون تري سوليد. 1,070,000 ريال 13500 فيهم 3 كولور. واخر حاجه هو الميسيكا. ها هو البنات لي بغاسلي ميسيكا كيتحركوا فيهم هاد الحجيرات هادو، حتى هما خلاص غزالين وطوندونس. هانتوما سوا تقدروا تاخذوا براسلي واحد تزيدوه مع لي سيليكسيون ديالكم، سوا تاخذوا لي 3. دونك هادو بثلاثه كيتقاموا بجوج 1,040,000 ريال 22,000 درهم. لا بغيتو غير واحد كيتقام ب 7700 درهم. السلام عليكم اختي الغاليه، راكي ديما منوره. الله يبارك فيك اختي امل، هلا يخطيك مرحبا. فوالا كلشي غزال ما شاء الله. الله يبارك فيك لاله علاوي، هلا يخطيكم. بغاسلي اللي لابسه مع لاباك اختي فردوس ايمان مرحبا بك. الوغ لو بغاسلي هو هذا تيجي فيه الكلو مع الفيس. هانتوما كلو مع الفيس داير الثمن ديالو 6700 درهم، وكاين حتى الخاتم ديالو داير 2800 درهم. غير زعما خذوا البنات صراحه سلعفنا وتعامل زوين، خديت شحال من مره ومازال ناخذ ان شاء الله. الله يكبر بك اختي علاء، الله يخطيك، شكرا على الشهاده ديالك مرحبا، راه محلك هذا مرحبا بك. دونك فوالا البنات كانوا هذوما لي زارتيكل اللي كنت باغا نوريكم. جيسبيغ صراحه يكونوا عجبوكم. نيزيتي با تسكرينيو اي موديل عجبكم ودوزوا عندنا ان شاء الله سور بريفي الا بغيتو تعرفوا عليه بلوس دانفورماسيون. دونك لونسومبل البنات ديال لويز رائع وغزال، شي حاجه رائعه.
فوالا غادي نبقى نوريه لكم في هذا اللايف حيت فريمون حمقني. هانتوما لي بوكل ديالو سلسله لا غورميت اي لا دونك جيسبيغ البنات اي حاجه عجباتكم سكرينيوها دوزو على الناس شو بريفي ان شاء الله. مرحبا بكم في اي وقت اللي خديكم علينا. نتلاقاو ان شاء الله في لايفات جداد.